بابا جات معايا طبيبه. جات معاك، ايوا قراي مزيان باش تولي طبيب. انا قادرة نداويك الا ضراتك شي حاجة. واش الناس كيقراو 14 عام ديال الطب وانت بغيتي تداويني كتقراي في الابتدائي؟ واجرب بابا، ولكن الا بريتك عطيني 50 درهم. والا ما بريتينيش؟ نعطيك انا 100 درهم. اها. عندك التامين الصحي سيدي؟ عندي. صافي هكا غادي نخرج لك واحد الدواء non remboursable. ملي non remboursable علاش كتسوليني على التامين الصحي؟ وكيسولو صافي. ويلا. شنو يلا؟ ومرض بابا. ما بقيتش كنتمدق، مشات ليا حاسه الذوق. مسكين. واخا هاك شرب هذا. شنو هادشي؟ شرب. قول بسم الله. واش انت حمقى عطياني الحار؟ واش بغيتي تقتليني؟ باغا ديري فيا المواسر؟ الحمد لله على سلامتك. مالي جاي من الحج؟ لا، رجعت لك حاسه الذوق. انت عرفتي راه هو الحار. 50 درهم ديال العلاج الله يخليك. شكرا. ما بقيتش كنعقل، اي حاجة كنساها. شكون انت يا بنتي؟ ما عقلتش عليك. الله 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 الله. واخا شرب هذا. بغيتي تضحكي عليا، بغيتي تعاودي تعطيني الحار، راه الديب راه كدار بيه غير مرة واحدة. الحمد لله على سلامتك. مالي ثاني؟ رجعت لك الذاكرة، عقلتي عليها، راه نفس القرعة د الحار اللي شربتي قبيلة. 50 درهم د العلاج الله يخليك. نكمل. ما بقيتش كنشوف، مشى ليا البصر. شكون معايا؟ يلا. زمتيني في هذه يا بابا. هاكا 100 درهم ديالك. فين هي يا بنتي؟ هاك. وهذا 50 درهم، شنو من 100 درهم؟ الحمد لله على سلامتك. اشنو؟ رجع لك الشوف ديالك، فلوس العلاج الله يخليك. وسيري بعدي مني من الصباح انت كتكريسي فيا، شكون صيفطك ليا؟ شكون؟ وراه باقي ما كملناش 200 درهم بابا. ديال 200 درهم؟ ديال الرحلة المدرسية اللي بغيت نمشي لها وقلت لك عطيني الفلوس وقلتي لي راه ما عنديش. راه ما كذبتش عليك يا بنتي، راه حيت كانت عندي غير 100 درهم، ما كانتش عندي 200. يلا بسلامه عليك يا سيدي، الله يجيب الشفاء. فين غادا؟ نمشي نشوف ماما مسكينه واش ضرها شي حاجة. ضروري نكمل فلوس الرحلة، راه بقات يومين. ماما جات معايا طبيبه.